ها اه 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 واش كاين؟ كاين سراق في الدار. سراق؟ ايه سراق، سراق. ايه سراق. هذا السراق ما لقى وقت يجي، ها يجي صباح ويسرق à l'aise. خليني نرقد، خليني. ويصوني في الباب. صونيت. ولا تكش ما شتي السراق يصوني في الباب. انا السراقين اللي نعرفهم ممكن يدخلوا من الثقة. خليني نرقد. ثقة. اسمي اسمي هذه رقدت ولا ضيقت؟ المهم سكتت. ايوا ايوا، الحمد لله يا ربي سلكت سلامات، ما داولي والو. سرقوا لي ال séchoir ديالي. واش بيك تعيطي؟ واش ال séchoir تاعي ما صدتوش. الله ديروا فيا plaisir، كنت مضيعتني بال électricité. هذا السر مو هو اليوم نمرمدو، واليوم هذوك الخدود نندبهم له. الله ça va، السراق هذا اللي يجيك على 9 تاع الصباح خير من اللي يجيك على 12 تاع الليل. بصح نقول لك والله غادي عفسه مليحة. واش اللي مليحة هذا؟ ها هذا هو اللي سرق لي ال poste تاع الطوموبيل. سرقوا لك ال poste؟ ايه ال poste وال CD. كون غير داو الطوموبيل وخلاو لي السي دي. كيف يدي الطوموبيل ويخلي لك السي دي هذا؟ يا ولدي الطوموبيل رزقي والسي دي مسلفو. انا سرقوا لي السيشوار ما قلت والو، انت سيدي درت عليها قجاء. لجل السيشوار درتي فيها هاد ال chantier كاملة. ها وانا بنتي داو لي السي دي وما قلت والو. وكان ما جيت. او بالعقل، بالعقل calme. شوف انا عندي شك كبير باللي السراق راهو غير هنا الفوق، قصدي واحد من الباطمه. حبيت نقول لك برك باللي ماما كي تدي السيدي تاع باباك ما عندها ما دير به. يسمعوا style واحد. هذه والله ما فقت لها يو. الميلود قول لي شكون مرمدك وعطاك طريحه وكلك طريحه كلاب، نرفع لك عليه قضية ونمرمدو لك تمرميده تاع كلاب. بصريح العبارة او شكون اللي بندرك؟ جارو حقي. سجل عندك ابو حفص، سجل. جارو حقي. ماشي تاع قضاي. ايه. قرقابو. قرقابو. نوصيك اعطيه لبو حفص، هو عنده الموهبة ويكمل مسيرتي الفنية. والزويجه اعطيها العلاوه وما تخلوش الطاوس تدور قدامه يقتلها. او يحكي لك على المحشوشه. يا لامه البندقية. البندقية c'est-à-dire محشوشه. هو بصح باين دا طريحه تاع كلاب. طيحه تاع عودمه. طيحه ولا طريحه؟ يا طحت من العودمه. على حساب الحطه هذه طيحه تاع بغل. ايه تاع بقل و officiel. نعرفها وتعرفني يا حسرة. يا لامه اللي يضربني عيطوا له العود. ايوا شكون؟ صالح العود؟ لا صالح عاقل مسكين هو اللي يسلك. يا عنتر عنتر. عنتر عنتر العوارم. سجل ابو حفص عنتر العوارم، سجل. عنتر العوارم. يا لامه ماشي العوارم. طحت من العود. طحت من العود. لا خلاص، لا الميلود والله غير راح فيها. شوف هذا اللي ضربو، هذا باين كي عطاه طير له fiche militaire من راسو. حفيظ حفيظ. ودر له l'image. لطيفة. يلا signal كي يروح الشي la tête طاح. signal la tête القصعة. انا القصعة مشمخة بالنو. النو. القصعة هي la tête. خلاص. مشمخة. ميلود والله غير راح فيها. بصح والله غير غاضني. انا ثاني قاضني. جارو حقي. هاكي غلطك. الطبيب قال لي كل بنان. البنان. ايه. دوك نكون خارج نوصي ميلودة. يا لامه كيف هذه توصي ميلودة؟ باش تشري لك البنان. يا الحرمامه. يا الحرمامه. حرمامه. مركي عندك. الميلودة قول لي على الجملة اللي قبلها تربح. هذه كاع ماشي عقلية. يا ودي. ريح ريح. عاود عاود. ما نعاودش. عاود. 5 مرات défilé clair وانا مبندر فيه. مازال الاخضر ما لعبتش به. عاود. إيه قال لا والله قلت لك عاود. هيك خبزه وطابت يعني يا استاذي. انا خبزه وطابت. ها؟ انا قلت كاينه فكرة زينة ما خير من هذه. ناحية شوف واش تقول لو كان نديروا فيها فليم نتفرجوا في كيف كيف. سينماتيك هنا. البارح تقطع لي ال signal وانا نتفرج في واحد اللقطة في فيلم، لحق واحد اللقطة هو راح ال signal. والله رانا ثاني راح لي ال signal. ال match وما كملتوش. مليح، انا نتفرج فيلم تاعي وانت تتفرج الماتش. و la connexion منين؟ من تاع جارنا الطبيب. الطبيب مش هنا راه congé. ماذا بينا هكذا ال connexion تقوى. ولو كان la connexion تاع جارنا طبيب راني هنا معاك نتمرمد. الطبيب قبل ما يروح يخدم طفى المودام. زيد زيد partie. اسمع نلعب انا بالاخضر. العب حتى بالازرق. نلعب بالاخضر انا. كي غاية عاودوها ونلعب بالاحمر. خلينا نركز هو الميلود. تا واش جابك له؟ يا déjà فكرتني قبل ما نبداو ما ترفع عليش قضية جاري واخذوني، طلعت نريقل في القصعه ما لقيت لا قصعه لا la tête. هاو تا الحالة اللي راه الحويله هذه الزينة اللي راك فيها كيف طلعت وتخدم في القصعه؟ يا لامه ميلودا كانت متبعة المسلسل تاعها من انقطع بغات تطلع، وانك تعرفني الحرمة ومنا قلت لها ما عندك وين، انا طلعت ما لقيت لا قصعه لا la tête، وهذا الدليل الوحيد. هذه مش affaire signal هذه. هذه جماعة السراقين هذه. انا بالاخضر. انا ديرني بال noir اسيدي. انا ثاني بالاحمر. ارجع تورتي ارجع ما اسكت. قارع ما لا تقتل فيا ليه؟ حيال عطيته 5 كليرو. هيا نروحو نلعبو وحدنا هذا غاش يعيش. ما تلعبش معايا. حقو. على بالي بلي اليوم دارتك في ال barrage fixée على بالي. اللامه هاني نديرت لك surprise. surprise واه كي العادة محاجب. لا officiel بقلاوه. سيشوار. واه بصح واش ندير بيه انا سيشوار؟ ها جبد شعرك بيه حقو يجي عليك الشعر المسبسب يجي عليك قليع قلبي يجي. انا نجبد شعري بيه انا. واه تما كي تاني تمس سيشوار تاع ياسمين جبتي لي سيشوار واحد اخر. ارواح نقول لك حقو السيشوار هذا ليك ما تمسكش ياسمين. هاني نغيره حقو نغير انا مالك. يا ولا انا لا ياسمين السيشوار هذا خليه ليك t'es déjà شعرك راه ولا هكذا يدير. صح حقو. ايه حنبوك مالا شريه عليا باه نشري لك cadeau شباب. ها وهكذا جات مازال. وهكذا مازال ما جا. او شوفي هكذا جا وراح. ها مازال ما جا. تقول له يعضوك يكسرها. وهكذا جا غير باباك. هو هذا بابا. يا وشكون اللي جا؟ راهو في البالكو. هو راني على ال signal. صرا لي نفس المشكل ملي شريت la tête على ميلود ال signal هايل. خلاص هذاك الميلود ثاني ولا تاجر ولا يعرف يبيع الحوايج. ميلود ثاني بعت لي السيشوار جبتو لياسمين في بلاصة اللي سرقوا لها. يعطيك الصحة عمي علاوة فرحتني بزاف بال cadeau. لا لا راه نعاود به السوق. يا لولو السيشوار هذا ديالي. او خلاص. ومن هنا نستنتج أن ميلودة هي السراقة. C'est réglé. الميلود. جبت signal. لا لا signal راهو net. بصح اليوم غير شوفوا وين تبات. جبت لكم.